سلام حواتي خمين يوم دحنا لهم أنا دحنا إكزاير مسكين تايدي هاريكم دلي بزيقات أمي أو بحر زاف لوزنيوا زيلا كنجو مالتي كنجو تفلت تغينو دي بكل عدي كنجو يربحالي مثلا تري تقاقي أنا بتعمي لقرمنا عد مزيه مالتي ولا الحزن النجر تايديس بلس بتعمي الفوتني رماتي ياو بخاوي إفعال على مثلنا بحد عدي قال قليب بحد خام ماشي بعدنا لبلس يد بحال وزحنا عندنا ناس بتعمي قنجو بلس نيرو مالتي معنا الناس نشاط قال نيرنا ياو دق عدنا لله خمس ليل تفلت ماشي ياو نروح من قد ولا خينا نشاط قال نيرنا بلس ماشي حازقين متعمي لحراركس يا خاني بلس لشوات كنركزي ماشي نجنزب نعرس جنزب كمان حاجة يو تي قلع قلع بلس يبلع عين نيران مالتي أنا نهني أنا أردنا مالتي كم زي ما ترى وزي حازقين ولا نجنزب يكون ولا نسوي خنس من يلا رأي وزني أبوه لأن عنا إياه ملء قرات دارقاس بلس نيرو ماشي أمي لا بلس نيرو أجزاير مسكنا بزحمة بلقنا له ماشينا دحرت خناتات يو إلى أي أنيران مع زي حمي مجالي اليوم ماشي عادة زي رأيكم تخين من هالمشي أو ليك الرأي خليوه أو زني أو رأيوه خمسة زني عادة حشخة أو تيس بقى تبلسس قول عمي الودي أو جلا مالتي